حلقة جديدة من ماك تك. اليوم نحكي عن AirPods Pro. هنعمل اليوم unboxing لل AirPods Pro. معنا 2 AirPods Pro، واحد منهم thanks to 961 سوق، والتاني thanks to نجم كول or star call بطريقة جديدة. هنحكي عن اثنين، وهنحكي كمان شوي صغيرة عن our two sponsors for today's episode اللي حيمرقوا خلال الحلقة. So AirPods Pro عنا اثنين، هنعمل ريفيو، هنعمل unboxing، وهنحكي why the AirPods Pro is pro ومش مثل الايربودز العاديين، وشو اللي بيميزهم من كل الاشياء. اهم شيء الاكتيف نويز كانسليشن الاي سي ان اللي هي ضج الدنيا كلياتها. ليتس جو. شكلي كمان في داعي اذكركم قبل ما بلش الحلقه، بليز سبسكرايب، لايك، ديسلايك، كومنت، شير بين اصحابكم كلياتهم حتى تكبر النتورك. بليز ثانك يو very much. يلا على الانبوكسينج. هالطريقة اللي بأبل اللي بيشتغلوا عليها كتير من الماركتينج تيمز بالانبوكسينج. ليش؟ لأنه بيعتمدوا إنه هيدي الأمور هي أمور سايكولوجية وممكن تأثر علينا كلياتنا من ناحية the psychology of opening a new box. عشان هيك الانبوكسينج اشتغلوا عليها كتير من الماركتيرز مع psychologists ليعطوا هالimpression of opening something new for the first time. اتشكر ستار كول على السبونسر تبعهم لهالحلقه هيدي. ستار كول هو محل موجود بطريق جديده ببيروت بلبنان، بيقدم كل شيء فيه موبايل اكسسوارز، موبايل فونز، موبايل تكنولوجي، كل الامور. والحلو فيها ستاف از فيري ويلكمينج. الناس هونيك كتير فهمانين بالبضاعه، بيعرفوا شو ينصحوكم وبيعرفوا كيف يوجهوكم صوب الاشياء اللي انتم بتهمكم او الاشياء اللي بتتناسب مع كل انسان وكل شخص وشو هو بحاجه لإله. بنصحكم تروحوا على نجم كول او ستار كول بطريقه جديده وتشوفوا شو في عنده اشياء اميزنجلي موجوده. وهو دايما من السباقين بانه يكون عنده اخر الاصدارات من كل الاجهزه، ان كانت سامسونج، ابل، هواوي، اي برودكت بتختاروه او انتم بتحبوه. بليز شاوت اوت لستار كول، جو فيزيت هيم وقولوا لي شو رايكم بالكومنتات. في معنا بهذه الحلقه ايربودز اللي هي سيريز ايربودز 2 اللي طلعت من فتره مش كتير طويله، والايربودز برو اللي هي ذا نيو ايربودز الحديث عنها كله. بس حنحكي شويه فروقات وشويه اشياء تفرق بين الايربودز والايربودز برو. سو ايربودز 2 ايربودز برو، شو الفرق بيناتهم؟ من ناحيه عدد الساعات، هيدي بتضاين تقريبا شي 5 ساعات، هاي بتضاين شي 4 ساعات ونص، mainly because انه فيها active noise cancellation، فيها اشياء كتير ف it drains the battery faster. الفرق انه ايربودز 2 كانت تاخذ وقت، اوقات تعلق، ما تعمل كونكت، كذا. الشيء اللي completely التغى بالشيب تاعت الايربودز برو. الايربودز برو it connects very fast, very fast بالتليفون، ولما بتشبك يعني خلص once you plug it in everything is connected. أول شيء بتطلعوا فيه بتلاحظوا إنه الإيربودز 2 هي تقريباً أصغر وكانت بورتبل أكتر صراحة. يعني لما بتحطوها بالجيبة ما بتحسوا إنه تاخد سبيس كتير بالجيبة. هاي شوي أكبر، ولكن الإيربودز 2 باي ديفولت ما بتدعم الوايرلس تشارجينج. الإيربودز برو باي ديفولت بتدعم وايرلس تشارجينج. يعني هاي إذا بدكم تاخدوها أنتم ما لنا وايرلس تشارجينج، بدكم تشتروا الكيس أو بدكم تشتروها مع الكيس، واللي هو بيصير سعرها تقريباً quite expensive. هاي باي ديفولت it's an expensive earpiece بس it's good wireless charging وكل هالأمور. اوكي، اذا بنيجي نحكي حتى على الفرق بين هاي والفرق بين الثاني، بتلاحظوا انه الايربودز برو 2 اذا بنحطهم حد بعضهم تلاحظوا انه هيدي الستم تاعها او العنق
تاعها طويل كتير وعريض، بينما هاي العنق تاعها قصير و quite nice، يعني it looks nice in the ears. اوكي بلس الايربودز برو في بقلبها مايكروفونز برا. هالمايكروفونز بيساعدوا بكذا شغله. واحده من الاشياء اللي بيساعدوا فيها انه هن بيخلوا الترانسبيرنسي مود، يعني انت بيسكلي لما تحطها بدايتك لانه هي فيها هيدي الجلده اللي هون، هاي الجلده بتخلي انه يصير في more control on the noises اللي بتيجي من برا، بينما this one it doesn't have اي شيء جواتها. that's why ما بتعمل اي اكتيف نويز كانسليشن. لما تحطها انت قادر تسمع كل شيء حواليك، واذا صار ضجه كثير حواليك بدك تعلي كثير الصوت لتقدر تضلك عم تسمع. وانت ماشي اذا حدا شافك وانت في محل ضجه حيحسك عم بتعيط على الناس كلياتها just for you to be able to hear them. So this is one of the main things. الحلو انه هدول المايكس you can turn them on or off and you can turn active noise cancellation. لما بتعمل active noise cancellation بيعملوا شيء مثل بيسموه الفيز افكت، يعني اللي هو بيعملوا two different waves that cancel each other، وهيك بيصير فوت الصوت على دينتك نقي، ما في كل هيدا البز، خاصة إذا كنت قاعد بكافيه أو أنت كنت بنويزي كار، سيارة كتير نويزي بتطلع صوت كل شيء حواليها. So basically بموت في هذا النويز. وهلا حنجرب الاكتيف نويز كانسليشن نحن بالسيارة. نحن هلا I'll mimic this to you in the video بس it's not like this so بس it's really nice بالAirPods Pro. لما بتجربوا الاكتيف نويز كانسليشن it's amazing. it shuts down تقريبا اغلب الاصوات. هلا الحلو فيها انه انتو يعني it will not eliminate everything على الاخر، بس القصة انه اذا في steady sound AC noisy car مثلا، اذا في سيارة it's very noisy you can hear all the outside. once you click عليها دادا nothing. كل هيدا النويز الانوينج it goes away, it fades. هلا it takes two presses for the to fade away، لأنه أول press it will shut down the microphone اللي بيجي من برا، it will shut down كمان transparency mode. so it's an off, it doesn't work. لا active noise cancellation ولا المايك بيخلي الأصوات تفوت على الدايرة. بس لما بيفوت بالactive noise cancellation it's amazing. Apple did an amazing job relatively بالAirPods Pro. so basically إذا كنتوا عم تحكوا على التليفون you will no more need to shout وتصرفوا وتزعطوا، يعني أو اللي بشوفك إنه هيك يا دوب عم تقدر تسمع. and this is the impact of you hearing not a very good sound. so basically you start raising the voice assuming you know this will become like better because you're thinking you know on the other side he's not hearing you أو ما عم يسمعك. it's very nice. we'll go back now and hope you يعني understand the option as I try to mimic it in Final Cut. okay, adios. من الاشياء كمان اللي بتلفت النظر كثير بالايربود برو انه هي سهولة وضعها بالدينة، وطبعا هالجلدة هيدي الموجودة اللي عم تخليها تقعد جوات الدينة وبتكون فايتة عن جد فعلا بطريقة مريحة. بعد وقت معين اول ما تحطوهم وخاصة لما بكونوا مدورين ترانسبيرنسي مود بتحسوا انه في هيك صوت of a buzz شوي صغيرة. you accommodate و you adapt with the buzz وبتنسوا اصلا انكم انتوا لابسينهم بقلب دينة. هيدا الشيء يعني amazing. وبعدين لما تحطوهم اذا كان عندكم سبورتس او كذا شغله it's amazing. كمان اللي بميزها عن الايربودز 2 انه هاي فيكم تقولوا مثل عن sort of IP للووتر ريزيستنت، يعني it resist الووتر it resist السويت. فبسبورتس it's amazing to keep it on so to avoid any distractions while doing sports. هيدول من الامور الاشياء اللي لفتت لي نظري كثير بالايربودز برو. بصراحة يعني لما تكونوا عم تستعملوها on a day to day basis you get to appreciate هال amazingness تاعتها. يعني خاصة انه اغلب الوقت لما كنت بالمكتب او شيء هيك حاطط الايربودز برو اذا حدا بيحكيني ما بقدر انتبه شو عم يحكي، ولكن هلا مع transparency mode on it feels natural that I can hear everything around me while putting it. once انا ما بدي اسمع اي حدا حوالي او بدي ركز عندي لنقول for example a call or even connected على الماك وعندي call على الماك Teams or Zoom or whatever
I activate the noise cancellation and it filter out تقريبا 90% of the noise اللي موجود حوالي. و I can really speak in a very low tone إذا بدكم، بدل ما أكون عم عيط حتى أسمع الناس على أو يسمعوني الناس، لأنه أنا مفكرهم عم يسمعوني ما أنا ما عم بسمعهم. Plus there is something لما أنتو you connect the AirPods Pro to your phone, it will drive you through a tutorial على البنفيتس تاعتها او الفيتشرز الموجوده بالايربودز برو. بعد ما تعملوا كونكت لهدول الاشياء فيكم تفوتوا على setting بلوتوث، وبالبلوتوث يو بريك اون ذا اي سيركل هيدي اللي عليها اللي هي انفو، بتفوتوا عليها وبتشوفوا كل الاشياء السيتنجز اللي فيكم تظبطوها، بتشوفوا الفيرجن، بتشوفوا اي شيء تاعتها. باي ذا واي في فيرموير جديد نزل للايربودز برو عمل ماتش مور بيتر اكتيف نويز كانسليشن مثل اول ما نزلت، لانه اول ما نزلت كان في رجعوا عملوا ابديت الاكتيف نويز كانسليشن صار نزل يمكن 70% which is كثير ناس انزعجت منها. Now it's back to a better active noise cancellation بهذا الفيرموير الجديد. I think 2D27 رقمه اذا انا ماني غلطان. I will put the number of this firmware هلا فوق هون somewhere or هون somewhere. We'll see. One more thing انه انتو you can اذا كبستوا على ستيم اول مره بتروح على الاوف مود، اذا كنتوا بترانسبيرنسي بتروح على الاوف مود، اذا كبستوا عليها ثاني مره you will go to active noise cancellation. هيدي الحلقة ما كان ممكن تصير لولا وجود 961 سوق بلبنان. 961 سوق اللي هو سبونسر تاع هذا الفيديو واللي هو دعمنا ودعم هيدي القناة بالرغم من صغرها، وهذا بيرجي قديش الانتربرنورز بلبنان عن جد عم بيساعدوا بعضهم وهن موجودين لخدمة بعضهم بهالبلد. 961 سوق موجود بالزرقاء هاي واي قريب كتير من الوودن بيكري مقابل الوايت تاور هوتيل. ما تنسوا سبسكرايب، لايك، ديسلايك، شير، كومنت، كل هيدول القصص، واخر شيء سلام.